لماذا غسلوا دماغي؟ هل نجح جون روكفلر بفكرته؟ نجح نجاحا باهرا، حقق ثروة 900 مليون دولار تقدر قيمتها بأموال اليوم ب20 مليار دولار. شخص واحد بس. فعلت ما لم يفعله غيرك. I don't want a nation of thinkers. I want a nation of workers. هل فعلا ممكن نغسل دماغ شخص معين؟ هل بتروح بتسأل حدا فقير بتقول له كيف أحصل على المال ومتوقع يعطيك جواب ينفعك؟ الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاثم. الفجر الباسم قادم من قلب الليل الجاثم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحلقة جديدة من كيف نربح. نحن إن شاء الله بهيدي الحلقة بدنا نحكي عن موضوع شيق جدا جدا جدا. يعني قد يظن البعض بالبداية أنه هو قد يكون ضرب من الخيال، ولكنه الحقيقة هو فعلا أمر حقيقي ورح نثبته إن شاء الله بهيدي الحلقة، واللي هو غسيل الدماغ. هل فعلا ممكن نغسل دماغ شخص معين؟ فكر فيها. هل ممكن أنت نفسك هلأ قاعد عم بتشوف هيدي الحلقة تكون مغسول الدماغ وما معك خبر؟ طيب رح نبلش بالأموال. نحن أصلا هدف السلسلة كيف نربح أنه نوصل لمطرح نصير مستقلين إلى حد ما عن الاحتياج المادي إلى حد ما. طبعا أنه بالنهاية الرزق على الله، فنحن علينا ناخد بالأسباب، ولكن إن شاء الله يعني اللي أنا عم حاول وصله هو بعض الأسباب اللي ممكن ناخد فيها لحتى نحسن وضعنا إن شاء الله. طيب لنبلش. أول سؤال، املأ الفراغ. الناس الذين يملكون الأموال هم، فكر، الناس اللي معهم مصاري هن شو أول شيء بيخطر ببالك؟ طيب خلينا ناخد سؤال تاني. الأموال تجعلهم شو؟ أول شيء بيخطر ببالك. معظم الناس يلي بالمستوى المادي المتوسط بيخطر ببالهم إنه الناس ذوي الأموال هم لصوص أو سيئين أو حصلوا على المال بطرق غير مشروعة، وهذا الفكر هدام. ليه؟ لأن أنت بعقلك الباطن لما يسحل لك فرص لأنك تحصل على المال، باللاوعي تبعك رح تفكر إنه أنا إذا حصلت على الأموال فأنا شخص لص أو أنا شخص سيء. فنحن لازم نبدأ بالتفكير بهيدي الأمور اللي يعتبرها البعض ذات أهمية ضئيلة، ولكن هي بالحقيقة بتأثر بلا وعينا وبتأثر على قراراتنا. فبالتالي هيدي الخطوة الأولى أني أعرف أنه أنا مغسول الدماغ لحتى أعيد غسيل الدماغ بقى. طيب الأموال تجعل الناس، إذا قلت تعساء، أو يعني مثل ما بقولوا بالعامية المصاري مش كل شيء، وفي أهم من المصاري، وهذا الشيء طبعا حقيقي. يعني الصحة مثلا أهم من المال، ولكن بنفس الوقت إذا كنت فكرت أنه الأموال تجعل الناس تعساء فهذا فكر كثير غلط، لأن يعني مش معناته إذا الواحد معه مصاري صار تعيس، ولا العكس صحيح. الأموال تجعل الناس سعداء كمان مش صحيح. ياما عندك ناس معهم أموال وأغنياء ومن أثرياء العالم، وبتلاقيهم بالآخر بيروحوا بينتحروا. يعني نحن هون بدنا نعرف قيمة المال الحقيقية. لما نعرف قيمة المال الحقيقية ممكن هيدا الشيء يساعدنا نعمل المطلوب لحد ما نحصل على الكفاية. كلام فلسفي، ونحن قلنا انه خلص الحلقة الثانية هي اخر حلقة فلسفية. شو الموضوع يا مصطفى؟ ماشي، خلينا ننتقل على سؤال تاني. لو عملت املأ الفراغ لحصلت على مال أكثر أو لأصبحت أكثر ثراء، شو هو الشيء اللي ممكن أعمله لأحصل على المال أو لأصبح أكثر ثراء؟ نحن كلنا أو 3/4 إذا مش أكثر نعلم كيف نحصل المال. يعني مثلا تذكر فترة معينة بحياتك كنت مضطر تحصل على المال وعملت شيء معين خليك تحصل عليه، يمكن مش بكميات كبيرة ولكن بكميات كفاية للظرف اللي أنت فيه. يعني أنا مثلا لأعطي مثال من حياتي، كنت طالب جامعة وكنت مضطر أحصل على المال لأن يعني يدوب مدخراتي تكفي الفصل وأنا بحاجة للمال لحتى أعيش. اللي عملته بوقتها إني رحت حطيت إعلان على ويب سايت مثل OLX ودوبيزل وهول الويب سايتس يعني،
بكندا في ويب سايت اسمه كيجيجي، رحت حطيت عليه إعلان إنه أنا مدرس خصوصي. جبت أي كورس كنت سواء كان يعني من للمدارس مثلا أو للجامعات حتى. هلا أنا اختصاص الحمد لله برمجة، فعطيت كورس لأول سنة برمجة. فهيدي إحدى الطرق إنه أنا أروح شوف ناس بحاجة لخدمة أنا ممكن أديها. البشمهندس شو بيقول كل واحد فينا إذا فكر شو المهارات الموجودة عنده حيلاقي إنه في كتير مهن بيقدر يمتهنها. يعني مثلا انا لو سالوني انت تقدر تشتغل كام شغلانه، انا اقدر اشتغل كام شغلانه؟ تقريبا مليون شغلانه. ليه؟ ممكن اشتغل نجار، ممكن اشتغل زبال، ممكن اشتغل كل ده ينفع، واقدر اعملهم بكفاءه متناسبه، يعني 85% 95 كده. قد لا تعطيه الكثير من المال، قد لا يصبح ثريا، ولكنها حتعطيه كفاية لوضعه الحالي. يعني أنا مثلا ممكن أنا معي دفتر سواقة، ممكن أشتغل أوبر، تعلم حرفة معينة، ممكن فوت على يوتيوب شوف والله مثلا شيء قريب على اختصاصي 3D printing، كونه قريب على اختصاصي. يعني ما بدك تطول كتير بالأمثلة، ولكن هلأ في عنا تشات جي بي تي وفي عنا ذكاء اصطناعي. اكتب محتوى لشركات، في كتير شركات بحاجة لناس يكتبوا لها محتوى بشكل دوري. نحن على فكرة من فترة كتير قريبة بلشنا بمبادرة تعليم القرآن الكريم من وقوف، وببساطة خلينا أي حدا بيعرف شوية لغة عربية يقدم. طبعا الحمد لله هلأ معظم الأساتذة مجازين، الحمد لله في بعض المشايخ مجازين بالقراءات العشر، وطبعا يعني هول بيكون يعني لهم أولوية على الناس اللي هن ما معهم إجازة أصلا. ولكن بالنهاية في فرص متوفرة. نرجع شوي لورا على غسيل الدماغ. هل ممكن يغسلوا لي دماغي؟ حقيقة كلنا مغسولين الدماغ، يعني يعطيك العافية. انت اذا عم تحضر هذا الفيديو انت اوريدي مغسول الدماغ، يعطيك العافية. إذا مش مصدقني إنك مغسول الدماغ، خليني أسألك هذا السؤال. إذا قلت لك شخص عنده $1,000,000، شو أول شيء بيخطر ببالك؟ شخص عنده $1,000,000. طيب المفروض هلأ صار عندك تصور عن هذا الشخص. إذا قلت لك شخص تاني عنده 1,000,000 كلسات، طبعا انت يمكن تشوف السؤال يعني غريب شوي، شو دخل الكلسات $1,000,000؟ ولكن الحقيقة إذا أنت تصورت أنه الشخص اللي عنده $1,000,000 هو شخص غني أغنى من الشخص اللي عنده 1,000,000 كلسات، فبذلك للأسف أنت مغسول الدماغ. ليه؟ لأن الكلسات غالباً سعره أكثر من $1 أصلاً. فاللي عنده 1,000,000 كلسات عنده ثروة أكبر أو تساوي $1,000,000. مثلا اللي عنده هيدا 1,000,000 كلسات غالبا عنده مخزن، يعني مش واقف الشغله بس على انه عنده 1,000,000 كلسات. يعني هو مش حيكون البيت كله عنده بس كلسات، يعني اكيد عنده مخزن، عنده شركه. غالبا اللي عنده 1,000,000 كلسات هو شخص اكثر ثراء من اللي عنده $1,000,000. ولكن غسيل الدماغ تبعنا وطريقه تفكيرنا بالمال هو اللي بخلينا نفكر بهذه الطريقه. ليه صاحب $1,000,000 فكرته انت رجل ثري ويعني عنده مثلا علاقات والى اخره، بينما اللي عنده 1,000,000 كلسات يعني ما حسيت بشيء تجاهه. هيدا الاحساس يلي هو انت مش حاسس شيء تجاهه هو اللي لازم يكون الطبيعي، هو اللي لازم يكون بالنسبه للي معه $1,000,000 كذلك. بالنهايه كلها رزقه من عند الله. في مننا سيرزق وسيكون يعني ثري، وفي مننا ما رح يشوف الثراء بحياته. وطبعا نحن علينا نسعى وندعو وإن شاء الله خير يعني. ولكن هيدي هون الدلالة على إذا كنت عبد للمال أم لا. إذا كنت بتفكر بالمال أصلاً بطريقة مختلفة عن value، عن قيمة، يعني هيدي القيمة سواء كانت مصاري أو سواء كانت بمنتجات، سواء كانت بقدرة معينة على الحفظ، بالذكاء مثلاً إلى آخره، فهون هيدا الدليل على إنك مغسول الدماغ. نحن إن شاء الله بالحلقات الجاية رح نكون عم نحكي بطرق عملية كيف نعيد غسيل أدمغتنا. يعني حكينا مثلا بأول حلقة كيف نحن الروح، وكيف لما بزهق أو بتعب كيف بشجع حالي، كيف بكمل. ولحد الآن ما بلشنا نعطي الحلول. الآن عم نصف المشكلة بمقدمة، عم نحاول نوصل لمطرح نقتنع أولا إنه نحن مغسولين الدماغ عشان إن شاء الله نقدر نعيد غسل الدماغ. فإن شاء الله تابعونا بالحلقات الجاي، لأن حنحكي عملياً ماذا علينا أن نفعل، ما هي السبل، ما هي الوسائل. خلص بكفي بلا طوشات كتير. طيب
كيف انغسل دماغنا؟ مثل ما شايفين هون بهيدي التجربة في عنا الست المحترمة اللي جالسة في عندهم صوت بيب، انذار. كل ما بيطلع الصوت الكل بيوقف. هي فاتت الكل متفقين، يعني هيدا ستيج تمثيلية. فهي لما فاتت هي قاعدة ما معها خبر انه انا لازم اوقف كل ما اسمع الصوت، ولا بدي اوقف اصلا. كل اللي حواليها بيوقفوا لما يسمعوا الصوت. فهي بلشت تستغرب انه معقول يعني في شيء احتراما مثلا انا مش منتبهت له. شوي صغيرة بعد قلت مرة صارت توقف معهم، وهي برضو مش فاهمة هي ليه الناس كلها عم توقف أصلا. شوي صغيرة بلشوا يظهروا واحد ورا التاني الممثلين لحد ما بقيت لحالها بالغرفة. لما طلع الصفارة صوت الإنذار وقفت هي ولحالها بالغرفة، لأن هيدا صار فعل مكتسب أو عادة مكتسبة. هي لما تسمع الصفارة تعلمت من الناس اللي حواليها أنه أنا لازم أوقف، صارت توقف. لدرجة أنه بلش يفوت ناس حقيقيين مش ممثلين، صارت هي توقف صاروا يوقفوا معها. هذا الشيء بذكرني كمان بقصة، هلا أنا ما بدي أطول كلام كتير، بس بذكرني بقصة السمكة وذيلة. كان بقول لك في ربة منزل تزوجت وصارت تعمل السمك وتقص الذيل، وعلمت بنتها. اجت بنتها شافتها بتقص الذيل. البنت صار عندها بنت، فالحفيدة صارت تقص الذيل. طلع الزوج بالحفيدة قال لها انت يعني ليه بتقص الذيل؟ ما يعني اطبخيها بالذيل، وين المشكلة؟ قالت له انا شفت ماما كانت هيك تعمل. قال لها طيب ليه هيك بتعمل؟ قالت لهم يعني ما بعرف. راحت سألت امها. الام قالت لها والله وانا كمان ما بعرف، بس انا اخذتها عن امي. راحوا لعند الجدة قالوا لها انت ليه بتعملي هيك؟ قالت لهم الطواي تاعيتي صغيرة ما بيساعد ديل فبقصوا. فنحن في كتير شغلات، معتقدات وأفكار ممكن نكون توارثنيها بدون ما نعرف السبب. هيدي هون شو؟ العادات والتقاليد العمياء يلي هي نحن أصلا مش فاهمين شو السبب. بكتير أحيان بيكون في سبب وجيه وضروري. طيب كيف انغسل دماغي؟ سؤال وجيه. شوف يا عزيزي، كيف كلنا انغسلت أدمغتنا. انت ما فتت 12 سنة مدرسة ولا انا غلطان؟ فتت 12 سنة مدرسة، فتت من بعدها 3-4 سنين 5 سنين 6 سنين جامعة، فتت كم سنة جامعة. طب شو دخل المدرسة والجامعة؟ رايحين نتعلم ولا رايحين ينغسل دماغنا؟ الاثنين. كيف الاثنين؟ المدارس الحديثة بالطريقة اللي هي هلأ موجودة، اللي هو انه ببلش الولد عمره 3-4-5 سنين مثلا وبيروحوا بيتعلموا، في عنده منهج طويل عريض و3/4 المنهج مثل قلته أصلا، ولكن هذا موضوع تاني. هذا شيء حديث. فترة 1800 تقريبا كان في عنا شخص اسمه جون راكافيلر. هيدا صديقنا جون استوعب فكرة الاستعباد الحديث. اللي عمله انه اكتشف أهمية اليد العاملة. وطبعا نحن عم نحكي بوقت الثورة الصناعية تقريبا بهالفترة. فاللي عمله راكافيلر قال لك I don't want a nation of thinkers, I want a nation of workers. لا أريد أمة مفكرين، أريد أمة عاملين. إذا في عامل يعني حديث وما كتير عنده خبرة بنقول له اشتغل وانت ساكت. يعني أنا بعطيك التعليمات وانت عملها مثل ما عم قلك. وهيدا بالضبط هو المطلوب. ليه؟ لأن المدرسة بهيدا الصيغة بهيدا الشكل انعملت بوقت كان الهدف فيه الحصول على اليد العاملة. يعني أنت شو معنات علاماتك بالمدرسة؟ هل الفاشل بالمدرسة معناتها فاشل بالحياة؟ معناتها فقير؟ طبعا النجاح مش معناته بس المال ولا بس معناته الغنى، ولكن أنا عم بعطي مثال. فأبدا علاماتك بالمدرسة ما معناها أنه أنت لست عاملا جيدا في هذه المادة. يعني مثلا أنت لما بتسقط بالكيمستري فأنت مش حتكون موظف جيد بالكيمستري طبعا إلا إذا تحسن وضعك. نفس الشيء بالماث، نفس الشيء باللغة العربية مثلا إلى آخره.
طبعا في مواد أهم من مواد، ولكن هذا موضوع تاني. وفي مواد حشو على الفاضي، على الفاضي. ما تخلوني بلش، ماشي الحال. شوف يا عزيزي، أنت لما بدك تتعلم، فكرة التعلم أصلا هي أنك تاخد خبرة موجودة عند غيرك مش موجودة عندك. فأنت لازم تعرف شو أهدافك بالحياة. يعني مثلا على سبيل المثال، إذا أنت هدفك تحصل على المال، فأنت لازم تتعلم طرق الحصول على المال. يعني أنت مش ممكن إذا تعلمت رياضيات تصير تحصل على المال بشكل ممتاز، إلا طبعا يعني إذا بمهن معينة وبفرص معينة. ولكن مين اللي بيتعلم كيف يحصل على المال؟ البائعون هن اللي بيعرفوا كيف يحصلون على المال. ليه؟ لأن المال لا يصنع، نحن لا نصنع المال. الحكومات هن اللي بيطبعوا الأموال، نحن لا نصنع المال. نحن يعني إلا إذا في حدا مزور بقى يعني موضوع تاني. نحن منبيع ومنشتري، وكل واحد فينا ببيع شيء معين. طب أنا موظف، شو ببيع؟ ببيع وقتي، ببيع خدمتي، ببيع خبرتي. الأستاذ مثلا ببيع وقته وخبرته. الموظف نفس الكلام. التاجر ببيع سلعة. كل واحد فينا حتى يحصل على المال لازم يبيع شيء معين. وهيدا إن شاء الله حنتطرق له بحلقة كمان لحاله، للي هن عم يبحثوا عن عمل. فكرة إنه أنت تعرف أنت ماذا تبيع، وكيف تقنع المدير مثلا أو الشركة إنها توظفك. يعني تفهم الفاليو اللي أنت بتقدمه، القيمة اللي أنت بتضيفها. فإذا هذا الكلام لوين بوصلنا لأنه أنت لازم تاخد، إذا هدفك تحقيق المال لازم تتعلم من شخص من لهم سيلز بيرسون يلي هن بيبيعوا، أو مثلا من حدا أسس شركة تتعلم كيف بتتأسس الشركات، أو مثلا من تاجر تتعلم كيف بتصير التجارة. إذا أنت مثلا هدفك تصبح أستاذ، فأنت لازم تتعلم من أستاذ. نفس الشيء، نفس الكلام. فأنت هلأ اطلع بالناس اللي حواليك يلي أنت لجأت لهم لتتعلم منهم. وهيدي مشكلة خطيرة جدا جدا جدا. في كتير ناس بتفكر إنه أنا مثلا إذا سألت بابا، أو إذا سألت الأستاذ بالمدرسة، أو إذا سألت البروفيسور بالجامعة، رح يعطيني نصيحة تفيد الهدف تبعي. وهيدا يعني مغالطة كتير كبيرة. ليه؟ أنت الشخص اللي عم تسأله هل هو قدوة لإلك؟ يعني مثلا أنت بهدفك تحصل على ثراء، على مال. هل بتروح بتسأل حدا فقير بتقول له كيف أحصل على المال ومتوقع يعطيك جواب ينفعك؟ لا طبعا، مش منطقي الكلام. هو لو كان بيعرف كان نفع نفسه. نفس الشيء انت لما بتطلب العلم او بتطلب النصيحة من حدا، لازم يكون هو قدوة لإلك بهيدا المجال اللي انت عم تسمع فيه او عم تسأل فيه. مثلا لما انت بالمدرسة 12 سنة، اذا انت الاساتذة مش قدوات لإلك، فقد لا يكونوا هني افضل ناس ليعلموك او ليعلموك الشيء اللي انت بدك توصل له. مثال بسيط على غسيل الدماغ. قبل من شي مثلا 50-60 سنة كانوا يتنافسوا على الحصول على الشهادات المدرسية. يعني أنا جدي مثلا كان معه سادس ابتدائي، كان شي عظيم. يعني كان يفتخر أنا سادس ابتدائي، لأن ما كان في ناس مع شهادات مدرسية عالية. هلأ اللي معه باتشلر مش لاقي شغل، اللي معه ماسترز مش لاقي شغل. ليه؟ لأن كل العالم بدهم يحصلوا على هيدي الشهادة. الماسترز مثلا فكرتها انه انت عملت او فعلت ما لم يفعله غيرك، فبالتالي انت صرت مميز. ولكن لما الكل عملها خلص بطلت مميز، فبالتالي هيدي الشهادة فقدت قيمتها. طبعا انا مش عم اقول ما تاخدوا شهادة وما ترفعوا المدارس، هذا مش اللي انا عم اقوله. وانا عم حاول وصل فكرة كيف نحن مغسولين الدماغ. طيب اضف على هيدا الشيء كمان إنه أنت صرت بتشوف المدرسة والجامعة أمر ضروري. يعني مثلا بدل ما كانوا يتزوجوا مثلا بسن 15 16 17 18، هلا صرنا بنشوف بيوصلوا ل 30 سنة وبتقول لك أنا مثلا، أو بيقول لك حتى ما حدا يفكر يعني شو يعملوا لنا حظر الليلة. بقول لك أنا بدي أخلص جامعتي، أنا بدي أسس حالي، أنا بدي ما بعرف شو أعمل. طيب وأنت تتزوج إن شاء الله بقى؟ الحمد لله ولله الفضل والمنه، اشتغلتش ابدا في حياتي شغل ثابت.
ابدا غير 3 شهور بس عشان اتقدم. لما حمايه يقول لي بتشتغل فين اقول له في الشركه. حد تمنتجه ده عشان حمايه ممكن يقفشني. خلاص. طبعا انا هلا يعني برضه مش عم نحكي بالخبيصه بقى الطويله العريضه، بالقايمه والخبصات التاني بقى والنيش والحاجات اللي لازم نشتريها وبحياتنا مش رح نستخدمها. هذا موضوع تاني مختلف كليا لحلقه مختلفه ان شاء الله. هون بنفكر هل كانت ضروريه ال 12 سنه هيدي اللي انا قضيتها بالمدرسه، هل فعلا هي خدمت هدفي؟ بكتير احيان حيكون الجواب نعم، حيكون المدرسه فعلا خدمت هدفي، ولكن بكتير احيان حيكون الجواب للاسف لا، وانا ضيعت وقتي ب 12 سنه وقتلوا موهبتي، وانا حطوني بقالب عسكري ممنوع اتكلم الا باذن، ممنوع اكل بالصف، ممنوع اعمل كذا، لازم البس يونيفورم معين زي رسمي، حكم عسكري. وطبعا يعني تحيه لجميع المعلمين اللي عم بيقوموا بمهمات مستحيله الحقيقه. لماذا غسلوا دماغي؟ طبعا اولا حتى يتمكنوا من السيطره على العالم. انت لما بتكون عبد للمال انت حرفيا عبد، فهم سيستعبدوك. الاستعباد الحديث، انت مضطر تقوم بمهام معينه كرمال تجني المال، فانت اصبحت عبد للمال. ليه اصبحنا عبيد للمال؟ لان المال غير متوفر مع عامه الناس. احدث الاحصائيات بتقول 1% بس من الامريكان يمتلكون 30% من موارد أمريكا. بالإضافة لأنه 1% بيمتلكوا 30% من الموارد، بقول لك 50% الآخرين، يعني البوتم اللي بالأسفل، 50% اللي بالأسفل يتنافسون على 2% بس من الموارد. يعني تخيل حالك أنت مثلا بعائلة متوسطة الحال، انت طول حياتك كل الشغل اللي رح تعمله انت عم تتنافس بس مع كل اللي حواليك 50% الباقيين على 2% من الموارد. انت متخيل؟ متوقع انه توصل الديسباريتي، الفرق، الجاب، الفجوة، متوقع انه توصل لدرجة انه 2% بالعالم سيمتلكون 98% من الموارد. يعني تخيل انه 98% من الناس رح يكونوا عم يتخانقوا وعم يتنافسوا على 2% بس من الموارد بالعالم. فلك ان تتخيل غسيل الدماغ لوين واصل. ثانيا، حتى لا تتغلب عليهم. يعني انت لما تكسر هيدا الحاجز فانت ستتنافس مع النخبة، مع الإليت، وهذا الشيء طبعا هني ما بدهم اياه. انت تحت، هني فوق، فلازم انت على طول تبقى هيك. روح اليوم على السوبر ماركت، هل بتلاقي الاكل الصحي المفيد اللي ما بيسبب السكر بالدم والضغط والسمنه وكل هول الشغلات؟ معظم الاكل اللي حتلاقيه بروسيس، اي كلام، يلا اشتري وروح امشي ومراد، وتعال عنا بقى على مستشفياتنا ادفع لنا فلوس لحتى نطببك. هيدا هدفهم يبقوا حاكمين بقبضة يعني صعب انه نطلع منها، لحتى يبقوا هن الحاكمين والمتحكمين بالشعوب وبالناس. طيب بعض الأمثلة، مثلا أنت تدعم اختلاف الجنسين والتكامل بينهما. يعني كل جنس فيه شغلات هو يعني شاطر فيها، بينما الجنس الثاني مش كتير شاطر فيها، فبيكملوا بعض. فأنت إذا بتدعم هذا الفكر، أوه يا شرقي يا متخلف، كيف هيك؟ أنت مش open minded، أنت دماغك منغلق. تدعم الطفولة والتربية وتحاول إنشاء جيل واعد، أنت شكلك دماغك منغلق، لا تصدق ما يمليه عليك الإعلام الموجه. أوه أنت مؤمن بنظريات المؤامرة بقى. يعني لا يخفى على أحد مثلا كمية المعلومات اللي بتجمعها وسائل التواصل الاجتماعي اليوم، وفضيحة كامبريدج أناليتيكا يلي هي يقال إنها تسببت بتغيير مجرى الانتخابات الأمريكية، اللي هي يعني تعتبر اليوم القوة العظمى بالعالم. تغير مجرى الانتخابات بسبب سوشيال ميديا، بسبب فيسبوك. فأنت بكمية الضغط الرهيب اللي موجهة عليك لغسيل دماغك يعني صعب إنك تتخيلها أصلا.
وطبعا ممكن نبقى نحط ان شاء الله بالديسكريبشن بعض المصادر والمراجع. ويا ريت انتم بالكومنتس كمان تخبرونا انتم تجربتكم، واذا في عندكم مراجع او افلام وثائقيه مثلا معينه يعني يا ريت تفيدونا. وشكرا جزيلا، وان شاء الله بحلقه تانية مع كيف نربح.